أبو أمبر ودب حوحات دكتور دبرزين قبر ميكائيل أخبار قصوص يتفايل زتوزع حبريته حسوت مخانو تقليزون أب تقراي تغاريت أزنبر بو أونلاين زقبر مزقبان محداسن باسبورت داقمت جميرون بمخنيات مقررات اتيقل قالوت تقراي أبزي كل تورحيك ترخوة زقباء زنبر 24 مليون بركستن كامز تقدد تتحبيرون لعلي 5.6 بليون بر بمتففا لعلو تامرر حمنقستي تخصيصهم وزراء عزيب مسفن أب درجة بليونر كمز تسرعات تحبيرون لعلو أزازي سراويت فرنساي أب إثيوبيا زتي كايد كمزلو تحبيرون بس دما أب زحزوان نقود داف دق بحري زدق فهاقرات يبرختا مهلاون يقلت علم سلامة عنا بلنا بيتساب دوغل الزينا نزي ساعات زدادنا يوم زيناتات بقندر استاتو فليم نايولنا نسنا مكتتالكم بمعدام نابع زرزروم كناس قراكم أبو أمبر ودب حوحات دكتور دبرزين قبر ميكائيل أخبار قصوص يتبايل زتوزع حبريت حسوت مخانو تقليزون أبزي سومون ما أخلاي كوميتي ودب حوحات أخبار كم زكايد زكاريو أفتي أخبار بالعلوي مرحنة تودب سفحت فلاليات كم زلون أبو أمبر تودب بسانكي زقرو نقفيتا أخبار قصوص يزبلو زرباتات بمحبرو ميديا كنزحق اليوم انتخونا تياب قدام سنافت زوات مجلسي بزعبات قداي بولو نغراي نبرن وهاب قالت ودب زخونا ايتم ميكائيل بزعبات قداي تحاتيتو حسوتي كبل الرغاغيصلهم أبتي زتخايد أخيبا مدبات كاب مقمقام حاليفو ناب ولك مرحتي زنصاصر قمقام كم زي لتزاريبون اتي ناي ماخلاي كوميتي أخيبا حدا أجندو نايتو زحلف عمت مدبات مقمقام ينيرو ناب من نقاف زساقراي نبرن كبل قليزو سلازي اتي أبو أمبر ودب دكتور دبرزين قبر ميكائيل أخيبا رقيصوص إزبل كنافس زقاني ورا حقاو مسار زيبولو كبل ملسيبون أبا زوادو بتقراي كساب حزي بكوماند بوستي محادر أبزلو حمشت ورداتات حزبي قلقالوت كركباي كالن كبلون اتي ودب قليزو أبا زوادو بتقراي كساب حزي حمشت ورداتات بكوماند بوستي محادر كم زلوان حزبي قلقالوت كركب كم زي كالن وهابك على ودب حوحات هايتا ميكيالاس قدوم حابير لون أبتي زوا حمشت ورداتات مالتون اللماطا ريال لماطا كروم أوفلان زاتان كساب حزي أب تحسي كوماند بوست كم زركبان حزبتن حمشت ورداتات بحايلي بمنغستي بلصقنان مكل خال حاجرن يمحادرو كم زلو تحبيرون أبتي سراويت أب 35 منغستاو تكالات سفيرو سلا زركب حزبي قب قلقالوت كركب كم زي كال ودب حوحات تغيتون تمهارو بسنكزي أب داسي مهارو كم زلون كالوت قلقالوت تون بأغوابو قلقالوت كيبو كم زي كالو تقليصون سلازي نشدش تورحة بهايلو زيتت عايشة كوماند بوستيك فرسن ملو بملو أبا تحت قيزيو من محدارة تقراي قخونن صاوعيت قريب اللو ودف حوحات افتت غنينا يما خلاي كوميتي آخي بعد هيبو تمالي مقلس إزهابن تخون حقاو نت ودف حوحات كي تملس أبا تقراي زقبر مرس عدلن كبل كم زفكر زكاريوم زلق سلام نمر رقاز تكبرو منقصغاس كجماري قبا تبايلو أب قوداي سلام مزتاي كمزلو خوينو نزلقنتو تكبرو منقصغاس كجماري قبايلو توكالو قباي زتن مرردان تقراي شيخ عدم عبد القادر حبرات محبرات سيبيل محبرسب تقراي قدس بيك محبرات نهنسات سلام بزبل مري حساب حقراو على سلام كايدو مالو افتي مدرخ كاب مرحت تكالات منقستي قباي زتن مرردان تقراي توكالتي بوليتيكا ودبات تمزابلتي مناسي دك أنسي قدات كوينات مرحت هايمونوتون كالوتون ترخيبهم فصامي سرا حبرات محبرات سيبيك محبرسب تقراي دكتور يكالولو أب تقراي زلق سلام بزي مسفانو حزبي تمزابيلو مناسينا بسده زمرحلو كونتات هالليلهم سيبيك محبرات أب قداي سلام لمعات داقمهن اتنكسر حزت ألف كونتات كمزلو بمقلاز سلام الزمز بسعري كل محبرسب مخانا رديوم توكالي زتن مردان تقراي شيخ آدم عبد القادر بقديوم أب قداي سلام بزتاي طرح زي كونس نزلقنتو تكبرو منقصغاس كجمر يقبايلوم
ብፍላይ ውድባት ትግራይ ዘለው ማፈላላይ ንጎን ገዲፎም ኣብ ጉዳይ ትግራይ ሓበራዊ ረኣያ ክሕዙ ከም ዘለዎም ገሊጾም ኣብ ሃገር ዘሎ ስእነት ሰላም መፍትሒ ክረክብ ግደ ስቪክ ማሕበራት ዝለዓለ ምዃኑ ድማ ፈጻሚ ስራሕ ትካል ቤት ምኽሪ ስቪክ ማሕበራት ኢትዮጵያ ሃይተ ሰሎሞን ብርሃነ ገሊጾም ብስቪክ ማሕበራት ዝግበረ ጻዕሪ ዝትበታተነ ብምዃኑ ግን ዛጊድ ውጽኢት ከም ዘምጽእ ገሊጾም ብሕብረት ማሕበራት ስቪክ ማሕበረሰብ ትግራይ ዝተጀመረ መድረኽ ዘተን ምኽክርን ክጠናኸር ከም ዝግባእ እውን ተገሊጾም ኣብ ትግራይ ተቋሪጹ ዝነበረ ብኦንላይን ዝግበር ምዝገባን ምሕዳስን ፓስፖርት ዳግም ተጀሚሩ ብምኽንያት ምቁራጽቲ ግልጋሎት ትግራይ ኣብዚ 2 ወርሒ ክትረኽቦ ዝግባእ 24 ሚልዮን ብር ክትስእን ከም ዝተገደደት ሓቢሩ ንዝሓለፈ 2 ወርሒ ኣብ ዋና ቤት ጽሕፈት ግልጋሎት ኢሚግሬሽንን ዜግነትን ፌደራል ክግበር ዝጸንሐ ምሕዳስ ሲስተም ስዒቡ ተቋሪጹ ዝጸንሐ ብኦንላይን ዝግበር ምዝገባን ምሕዳስን ፓስፖርት ኣብ ከተማ መቀለ ዳግም ከም ዝጀመረ ግልጋሎት ኢሚግሬሽንን ዜግነትን ኢትዮጵያ ጨንፈረ መቀለ ፍሊጡ እቲ ትካል ብምኽንያት ምቁርራጽቲ ግልጋሎት ኣብዚ 2 ወርሒ ክረኽቦ ዝግባእ 24 ሚልዮን ብር ክስእን ከም ዝተገደደ ተገሊጹ እቲ ዳግም ዝጅመር ዘሎ አገልግሎት ሓድሽ ምዝገባ ፓስፖርት መዓልቲ አገልግሎት ንዘብቅዐ ምሕዳስ ኢሉ እውን ንዝጠፍኦም ድማ ዳግማይ ምትካእ ዘካትት ምዃኑ ይግለጽ ተገልገልቲ ከማልእዎ ዝግባእ መለለይ መንነት ፋይዳ ዳታ ልደት ዝተሐደሰ መለለይ መንነት ብምሓዝ ኣብ መርበብ ሓበሬታ ግልጋሎት ኢሚግሬሽንን ዜግነትን ብምእታው ኣብ ዘለዎ ኮይኖም በመዝጋብ ከም ዝኽእሉ እቲ ትካል ኣፍሊጡ እቲ አገልግሎት ዳግም ምጅማሩ ኣብ ተገልገልቲ ዝበጽሕ ዝነበረ ገልጣዓታ ዘትርፍ ምዃኑ እውን ተሓቢሩ ኣብዚ እዋን ሕብረተሰብ ሒዙ ዘሎ መለለይ መንነት ኣብ ዝተፈላለዩ እዋን ዝወፀ ምዃኑ ስዒቡ ኣብ ትግራይ ብኦንላይን ዝግበር ህጹጽ ምዝገባ ፓስፖርት ከም ዘየለን ህጹጽ ፓስፖርት ክንህበኩም ኢና ብዝብል ካብ ሕብረተሰብ ገንዘብ ዝወስዱ አካላት ካብ ተግባሮም ክቁጠቡ ተሓሳሲቡ بقصالነት ምስ ዝምልኩት አካል ብምዝርራብ ምዝገባ ህጹጽ ፓስፖርት ኣብ ትግራይ ንምጅማር ከም ዝስራሕ ተጠቂሱ ብኦንላይን ተመዝጊብ ካብ ዝመጽእ ፓስፖርት ዋግኡ 5000 ብር ኮይኑ ን10 ዓመታት ዘገልግል ምዃኑ እቲ ትካል ረድዩ ወይዘሮ አዜብ መስፍን ኣብ ደረጃ ቢሊዮነር ከምዝ ተሰርዓት ተሓቢሩ ነበር ቀዳማይቲ እመቤት ኢትዮጵያ አዜብ መስፍን ምስ ብሉጻት ቢሊዮነራት ኡጋንዳ ተሰሪዓ ኣብ አፍሪካ ካብ ላዕሎት ሃፋትም ሰባት ተሰርዓት ትርከብ አዜብ መስፍን ምንጩን ክንደይ መጠን ሃብት ኣለዋ ዝብልና የተገለጸን እታ በዓል ሃፍቲ ነበር ቀዳማይቲ እመቤት ግን ክሳብ ሓዚ ብሃፍቲ ኣይትወዳደርን ዘላ ክሳብ ሓዚ ዘይግነታ ስለ ዘይቀየረት ድማ ሃፍታ ናይ ኢትዮጵያ ሃፍታ ሰበይቲ ገብራ አዜብ መስፍን ቅድም ክብል ኣብ መራኸቢ ብዙሃን ኢትዮጵያ ብዛዕባ ሃፍታ ተሓቲታ ሃፍቲ የብለይን ብዛዕባ ሃፍታ ዝውረኹሉ ሓሶቲ ብምባል ገሊጻ ነይራ ኣብቲ እዋን ግን ኣብ አዲስ አበባ 20 ህንጻታት ኣብ ክልል ጋምቤላ ዝርከብ ሰፊሕ ናይ ሕርሻ መሬት ኣብ 40 ምንጭ ዝርከብ ብርክት ዝበለ ሄክታር መሬት ከሊላ ትጥቀም ከም ዘላ ይነገረላ ነይሩ በዓልቲ ቤት ነበር ቀዳማይ ሚኒስትር ኢትዮጵያ አዜብ መስፍን ኣብዚ ሓዚ ሰዓት ኣብ ኡጋንዳ ካብ ዝዓበይ ኢንቨስተራት ሓንቲ ኮይና ከም ትርከብ ተገሊጹ ኣብዚ ቀረባ እዋን ፕሬዝዳንት ዩጋንዳ ሂወሪ መስቨኒ ንቀዳማይቲ እመቤት ኢትዮጵያ ነበር ወይዘሮ አዜብ መስፍን ኣብ ቀድሚ ህዝቢ ኡጋንዳ በግልጺ ንኢድዋ ነይሩ ፕሬዝዳንት ሙሴቬኒ ኣብ ሓደ ናይ ምርጫ ጎስጓስ መደብ ኣብ ዘስምዖ መደረ ንወይዘሮ አዜብ ኣብ ኡጋንዳ ንዝገበረቶ አበርክቶ ኣመስጊንዋ ነይሩ በተዛማዲ ልዕሊ 5.6 ቢልዮን ብር ብምጥፍፋ ላዕሎት አመራርሓ መንግስቲ ተኸሲሶም እዞም ላዕሎት አመራርሓ ተኸሲሶም ዘሎ ምኽንያት ጽሬት ዘይብሉን ካብ ጥቕሚ ወጻኢ ዝኾነ ዘመናዊ ድኽዒ ብልዕሊ 5.6 ቢልዮን ብር ዓድጌት ምፍጻሞም ስዒበዩ መምርሕታትን ውሳነታትን ሓንቲ ሃገር ብምጥሓስ ከምኡ ድማ ጸገም ጽሬት ዘለዎ ዘመናዊ ድኽዒ ናብ ውሽጢ ሃገር ከኣቱ ዝገበሩ እዞም ላዕሎት አመራርሓ መንግስቲ ኣብ ሃፍት ንብረትን መንግስቲ ልዕሊ 5.6 ቢልዮን ብር ጉዳት ብምብጽሖም ብከቢድ ገበን ገዕዚና ክሲ ተመስሪትሎም ዘሎ
حدار 12/2018 عام تمرت عقاب حق منستر فتحي نتي كسي زمسرتن تخون حدار 15/2018 عام تمرت دما لعلواي بيت فرد فيدرال مدب لدتا مقبايا كبير قبان قعزينا كقرب كيليوم تحستو زخص دما زومز تخصصو لعلوتا مررحا منقست زخونو تترترتي نتي قبان كم زفت سمويو ريبورتور زوز صعب زملاخت لعلوي أزازي سراويت فرنساي أبي إثيوبيا زوتي كايد كمزلو تحبيرون نبا أديس أبا زاتو أزازي أقار سراويت فرنساي جنرال بيير شيل مسازز سراويت إثيوبيا بمرخابة زراريبون سراويت إثيوبيا بزوز حبريتا مبصحناي جنرال نايكلتين هاقرات وتادرو متحقاقازن محيال زعلم مخوانو يتأكس سراويت إثيوبيا بزتفلالي هاجراتن اواناتن بمعقاب سلام كغبرو نزصن حق داسي تساتفو كحيلو تي فرنساو ازازي كم زتمحصنون تي صبصابي تقاس جنرال شيل ابز مص معالتات مس فيلد مارشال برهانو جلا كراخه تصبيت يغبرلو بخالي وغن حلافي تقلال حلقه ستاف سراويت فرنساي جنرال فابيان ماندون اب حبرات امارات عرب بمبصح مستومفت هاجر زلو حيلتات فرنساي كم زتزرارب فليت أبزي قربا معالتات العلوت وتادرات وكلت أمريكان طاليانن أب أديس أبابا بصح منبارو ميذكر بزي كازي أب كواتار مبصحت كايد زلا منستر مكلخال إثيوبيا عائشة محمد ون أبرسه كتما دوها مس سبسلطانه هاجر تزرارب كم زلا صبصبات مع خنا زينا منغس إثيوبيا حبيروم تمالون لعلواي تماجرشو مسراويت مكلخال فيلد مارشال برهانو جلا بأزازي إز أمريكا بأفريكا جنرال داغبين RM أندرسن مسز تمرحلو خزت يوم نيروم أبتي زتا إثيوبيان أمريكان أبي قرن أفريكا سلامن مرقاز أبي زخلو زعباتات أمتا بمقوار كم زتا يتحبيرو نيرو إثيوبيا أفدق بحر مهناز سلام إيكونومي كمتدلي بمغلاط مس أمريكا زلوا وتادراو ركبت تناخيرو كقصل مخانو مصبصبنا زكريوم إيرتراويانن إثيوبياويانن حاتت عقبة زقد ممرحي كينيا دويلوم لعلواي بيت فردي كينيا كابي إيرتران إثيوبيان زموصو حاتت عقبة سدتنياتات أقلقلوت مزقبا دو نزبل ممرحي كابي متقبار عاقيتو ولوم لعلواي بيت فردي كينيا بحموش تاكلات سواء مسلاتن تتابغت سدتنياتاتن زقربة أبا قوة متهاجر مسار زقبرة ترعان كساب زسمعان زوسنن نتي ب31 حمله كلتشانيتران حموش تناقض أوروباوين بكوميشنر قديات سدتنيات زوص ممرحي كي تكبر زخل كل تأزاز كم زوص مع خناس زينا كينيا قليصن اتين مزقبا إيرتراويانن إثيوبياويانن سدتنيات زدرت بوليسي نقوام حقر كينيان هقراو حقي سدتنيات نايمت حاس حادقا كم زسعب بمقلاصيو نقزيو دو كبل وسينو اتي ممرحي سدتنياتاوتي بمعسكرات وصا كنبرو زخلو مغير ادراشان متحللاف السند نون دوابيل وصن حيو اتي ممرحي زي فتحاوي نحقي زصارر مخانو حاتت عقبا كأسرو اب ماسرتي كصنحو كترزو ويدما بزي اغباب مخنيات نفتي زهادملو كملسو زخل مخانو يزرب اتومنتي طرعان زقربو سبات تزوص ممرحي اب كينيا زركبو إثيوبياوينن إيرتراوينن سدتنياتات حاتت عقبا بسنكي عليتهم بإفتحوا غباب كم زحزومن وراتهم كحدثو كبيد مخانون بمغلاص حقي سدتنياتات كينيان هغراو حقن زهبو مسلاتن مركاب بزياده كم زصقموم نبيت فردي اب زهبو مغلص حبيروم ازي كم زيلون كلو غواندا ني إيرتراويان إثيوبياويانن سومالياويانن سدتنياتات عقوا مهاب دو كم زبلت منستر راديات مدلاو حدغان سدتنياتات نايت هاجر هيلاري اونك كم زغلص NTV كينيا صبصيبا بفلاي اب كم إيرترا إثيوبيان سوماليان زا مسلا هاجرات كوينات سلازيل كابن زمصو سدتنياتات مسل عقوا كيوهابم نبيت صحفتات ممرحي كم زتبهبه تغليصو مباركس فتوات سمعتي نلومي زنورنا زيناتات نزيوم يمثل نيروما بقصالي بخالوت زعباتات كسابن الراخب كساب شعو سسنا ينعخم السلام